سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده أستغفر الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده أستغفر الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك وسلم عليهم اللهم إني أسألك رحمة من عندك تهدي بها قلبي وتجمع بها شملي وتلم بها شأثي وترد بها ألفتي وتصلح بها ديني وتحفظ بها غائبي وترفع بها شاهدي وتزكي بها عملي وتبيض بها وجهي وتلهمني بها رشدي وتعصمني بها من كل سوء اللهم إني أسألك إيمانا يباشر قلبي وأسألك يقينا صادقا ليس بعده كفر ولا شرك ولا شك وأسألك رحمة أنال بها شرف الكرامة في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك فوزا عند القضاء ومنازل الشهداء وعيش السعداء مرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء اللهم إني أنزل بك حاجتي وإن قصر عنه رأيي وضعف عنه عملي وافتقرت إلى رحمتك وأسألك يا قاضي الأمور يا شافي الصدور
كما تجرون من البهور أن تجران من عذاب السعيد ومن دعوة الصبور ومن فتنة القبور. اللهم ما قصر عنه رأيي وضعف عنه عملي ولن تبلغه نيتي أو نيتي من خير وأتاه وحد من عباد أو غير أن تموته عد من خلقك فإني أرغب إليك فيه وأسألك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا هادين ومهديين غير ضالين ولا مذلين حربا لأعدائك وسلما لأوليائك نحب بحبك الناس ونعادي بعداوتك من خالفك من خلقك. اللهم هذا دعاء منا ومنك الإجابة وهذا الجود وعليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يا ذا الحبل الشديد والأمر الرشيد أسألك أمن يوم الوعيد وجنة يوم الخلود مع المقربين الشهود والركاع السجود والموفين بالوحود إنك رحيم ودود إنك تفعل ما تريد. سبحان من تعطف بالإذ وقال به سبحان من لبس المجد وتكرم به سبحان الذي لا ينبغي التسبيح إلا له سبحان ذي الفضل والنعم سبحان ذي الجود والكرم سبحان ذي الهيبة والبهاء سبحان ذي العظمة والكبرياء سبحان الذي أحصى كل شيء بعلم. اللهم اجعل لي نورا في قلبي ونورا في قبري ونورا في سمعي ونورا في بصري ونورا في شعري ونورا في بشري ونورا في
لحمي ونورا في دمي ونورا في مخي ونورا في عظامي ونورا من بين يدي ونورا من خلفي ونورا عن يميني ونورا عن شمالي ونورا من فوقي ونورا من تحتي. اللهم اجعلني نورا وعدني نورا وزدني نورا على نور يا نور يا نور يا نور يا مدبر الأمور ويا مقدر الأوامر والشهور صل على النبي محمد وآله. اللهم إنا نسألك تعجيل عافيتك والصبر على بليتك وخروجا عن الدنيا إلى رحمتك. اللهم اجعل خواتيم أعمالنا رضوانك. اللهم اجعل خير أيامنا يوم اللقاء. اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا بديع السماوات والأرض ويا غياث المستغيثين. نسألك بنور وجهك الكريم أن تحيا قلوبنا وأجسامنا بنور معرفتك يا الله يا الله يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. بل سرور كائنات صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد.